السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم اللي غادي نشارك معكم الوصفة ديال الرز بفواكه البحر. كتجي لذيذة، كتجي بنينة بزاف، تعجب الدراري تيحماقوا عليها، وفي نفس الوقت أكلة صحية. نبداو على بركة الله. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاج، هنا عندي الرز، خديت 300 غرام ديال الرز. هذا النوع هذا الاصفر هو اللي تيجي زوين، وتستعملوا اي رز عندكم غير ما يكونش داك النوع اللي كيتعجن. هنا عندي فواكه البحر اللي مخلطين، فيهم شويه ديال البوزروك، فيهم شويه ديال الكالامار، شويه ديال الكروفيت، وشويه ديال لي سوريمي. المهم كاين الميلونج ديال هذا الحوت هذا. هنا غادي نحتاج شويه ديال البصل. المهم استعملت هذا البصل الصغير، تيجي بنين في جميع الوصفات. استعملت منه تقريبا 5 د الحبات اللي خديتهم هكا، قطعتهم طريفات صغار. هنا عندي 2 ريوس ديال الثوم وشويه ديال المعدنوس غادي نحتاجو في الاخر. عندي زيت الزيتون، وعندي الملحه والبزار. هنا بالنسبه للمكونات اللي غادي نبدا بهم، هنا اول حاجه اللي غادي نستعملها او اللي غادي نبدا بها هي الحوت. غادي نطيب الحوت. غندير زيت الزيتون، غادي ناخذ الثوم اللي غادي نديرو باش نمعسو هكذا، او نقطعو طريفات صغار، المهم على حساب اللي بغيتو. وغادي ندير البصله، غندير الملحه والابزار، غادي نديرهم يتشحروا شويه باش نضيف عليهم فواكه البحر. ملي كنشوف هاد البصله وداك شويه ديال الثومه تشحروا مزيان او تقلاو مزيان، غادي نضيف عليهم هاد الحوت وغادي نخلط الكل حتى يطيبوا مزيان. غادي نخليوهم يطيبوا. المهم راه كما كتعرفوا الحوت او الفواكه البحر ما كيبغيوش بزاف ديال الطياب، غادي نخليوهم غير شويه، ما غاديش نطولوا عليهم بزاف. هنا الحوت ها هو طاب. غادي نديرو في واحد البول ديال الزاج او اي حاجه باش نستعمل نفس المقله اللي غادي نطيب فيها حتى هي الرز. هنا غادي نوضع الرز اللي عندي، ندير شويه ديال الزيت. هنا كنحمر هذا الرز مزيان مع هاد الزويته هذه، غنخليه حتى يتحمر باش ملي نطيبو مع نخلطو مع لي فخوي كيجيو الحبيبات كلهم متفرقين على بعضهم، وتيجي الرز زوين وتيجي بنين. احسن طريقه صراحه، كتكون سهله وفي نفس الوقت النتيجه كتكون زوينه. وهنا ملي يتحمر غادي نضيف عليه الماء سخون، وغادي نضيف عليه حتى هذا الماء اللي طيبنا فيه فواكه البحر. وهنا غادي نخليه يطيب على المهل. ملي نحس به بدا كيطيب غادي نضيف عليه الحوت وغادي نخلط الكل. الرز ها هو طاب البنات. غادي نزيد عليه فواكه البحر، غادي نخلطهم جميع.
وهنا غادي نضيف عليه شويه ديال المعدنوس اللي قطعته هكا طريفات اللي قرطته. واللي بغى يضيف عليه في الاخر طريفات ديال الزبده راه كترطب هذا الروز وتيجي بنين. انا غادي نختار الكريم فريش ديال الطبخ الخاص بالطبخ، هو اللي غادي نضيف في الاخير. كتبقى هاد الكريم هذه غير اختياريه، اللي بغى راه غادي يديرها، اللي ما بغاش راه غادي يدير طريفه الزبده كيف ما قلت لكم. البنات الطبق ديال الرز بفواكه البحر ها هو وجد، تيجي رائع في المذاق، ما غاديش نوصف لكم هذيك الروعه وديك البنه اللي فيه، بالخصوص ملي كنديروا لا كريم فريش صراحه كتزيدوا مذاق اكثر. هو بنين اصلا بلا لا كريم، ولكن ديك لا كريم ديما كتواتى مع فواكه البحر. بغيتكم تجربوه والله العظيم، الا بغيتكم تجربوه وتذوقوه، وإلا جربتوه ما تنساوش تخليو لي تعليق تحت الفيديو، وما تنساوش جيم كيف ما العاده. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله الا كتب الله. السلام عليكم.